العراق؟ من بغداد. اهلا وسهلا. لا، ناصرية. من وين من العراق؟ من البصرة. من العراق، من محافظة ذي قار، مدينة الناصرية. أنا من البصرة. كلكم من البصرة؟ اهلا وسهلا. شو تقولون انتم بعد بالعراق لما تبون تقولون عن شيء لذيذ؟ خبل هذا الأكل. خبل؟ خبل. ها، يخبل ولا ما يخبل؟ يخبل عمي. خبزتوا لنا؟ ايه، كل زين. اريد تجربينه هسه، انطيني رايك. ان شاء الله كنت اكلكم كلش طيب. كلش طيبة؟ كلش. وتخبل؟ كل شيء عندكم طيب. وايد حلو. وايد؟ لا، اريدها بالعراقي. كلش حلو. كلش حلوة؟ كلش حلو. تفضلي. جربتي الاكل الكويتي من قبل؟ انا كل شيء جربت. هذا برجر كويتي هالمرة. والله روعه. والله روعه. والله روعه. شو تقولون عنها بالبصراوي اذا حبيتوا الشغلة؟ كلش حلو. كلش حلو. حجي علي، تعال، اريد هوسه بالعراق. احنا نلعب واحنا نلعب. ها؟ اسمه دولة. لا، مو ذولك. شنو اسمه؟ هذا ويك، مطعم ويك. هذا شنو يعني صوتي؟ 5-1. 5-1 تتوقع؟ رايك بالعراق؟ لا، بسم الله الرحمن الرحيم. لذيذة صح؟ كلش طيبة اللي وياها. خلصت، بالعافية هني. كلش طيبة اللي وياها كولا. وياها كولا؟ لا، بعد ثلاثة خلصت. زين، هوسة بالعراقي هسه. من اليمنى ايمن قال طبوله، اخضر عراقه وما تقدروله. من اليمنى ايمن قال طبوله. خير من الله، يعني أجواء طيبة وأهل وحبايب، وإحنا إن شاء الله أهل ونبقى أهل وإخوان.